بسم الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم على اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله. اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. انا حبيتكم بس تشوفوا مقدما كده العذاب اللي انا فيه. تمام، انا هو داخله يا دوب فتحت لهم وانا بسيبهم شويه هوا وبعد كده بحط لهم الاكل. ما بحطش والحاجه مكتومه، ما بحطش وانا مقفله اهو. بصيت لقيت الساس ونزل ماشي. وطبعا ببدا ان انا احط للفراخ البيضاء الميه بتاعتهم لان في بعمل لكم وصفات يعني للساسو. تمام، فاهو لقيتهم نزلوا بصوا يعني اتهجموا عليهم بمعنى اصح اهو. واللي فوق كمان اهوت عايزين ينزلوا. تمام، يا دوب انا حطيت لهم الاكل لان الوصفه دي مش على العلف، على الميه. فلقيتهم كده زي ما انتم شايفين. يعني انا هسيبهم بقى براحتهم عقبال ما نصور كده يكونوا شمسوا وشقشقوا وحاجات من دي. وبعد كده بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني انا بحب اجوعهم وعطشهم جدا. ليه؟ عشان انا لما احط الحاجه زي ما قلت لكم احطها وهم مقبلين عليها. تمام، خدوا بالكم. خلي طيرك هو اللي يدور عليك مش انت اللي تدوري عليه. خدي بالك، خلي طيرك هو اللي يستناكي بالاكل والميه مش انت اللي تحطي له كده وتزهدي اهو. بصوا عايزين ينطوا ازاي. تمام، انا هحطهم دلوقتي بقى بس مقدما قبل ما نبتدي. حط لايك واعملي شير على قد ما تقدري. وبحبكم جدا بتعليقاتكم بكومنتاتكم بكل حاجه اللي انتوا يعني بجد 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 بتشجعوني ورجعتوني تاني ان انا ابدا اتعامل واعمل فيديوهات كتير عشان خاطر عيونكم انتوا بس. تمام، يلا بينا على الوصفه. يلا بينا على الوصفه. دول مش مستنيين، دول عايزين ايه؟ ينزلوا. يلا بينا. ادي الوصفه. بسم الله. اقول لكم ايه، المعلقه دي هي مش معلقه. التنتوفه دي فيها سر خطير فظيع فظيع فظيع. بتعمل تنشيط للدوره الدمويه كويس جدا جدا جدا. بتعمل مسح كده للمعده. ولازم تتحط طبعا على معده فاضيه. بتعمل بسم الله ما شاء الله لو في بقى حاجه في العين، لو في حاجه في الانف، لو في اي حاجه يعني. هي خطيره، علاج خطير ما شاء الله. تمام، فهي يعني تكاد لا تكون لا تذكر. لا هي بفلوس ولا هي بحاجة كتيرة ولا هتكلفك حاجة ولا هتعملك حاجة ولا أي حاجة. كل ما في الموضوع إن انت هتمسكيها اللي هي ايه بقى، اللي هي الحباية. هتمسكيها هتطحنيها تدقدقيها كده. يا اما تعمليها في المطحنة بتاعة الخلاط يا اما تدقدقيها في الهون على حسب ما انت عايزة. طب يلا نقول ايه هي. بس قبل ما تعملوها لازم تكونوا مجوعينهم ومعطشينهم كده. تمام، لازم تكونوا مجوعينهم ومعطشينهم. لازم لازم لازم. ليه؟ عشان تدخل معدتهم. انا عايزاها دي بديل السموم. دي تنظف المعده، دي تعمل كل حاجه اللي انت مش قادره تعمليه هي تعمله. العلاجات اللي احنا بنشتريها عمال على بطال لا دي هتقضي عليها. اهو السر في الحبايه دي. حبايه الريفو ده فوق الممتاز. طبعا انا دقدقت وخدت حبايتين عشان ايه، حطيت الفراخ البيضه واحده وايه وهحط الفراخ الساس بقى حبايه واحده هحتفظ بيها. تمام، الريفو ده فوق الممتاز جدا جدا جدا. بيعمل على تنشيط الدوره الدمويه. بيعمل على لو هم بقى عندهم خمول وكسل وعندهم كل حاجه. بصوا بينطوا ما شاء الله. ميزه الساسو يا جماعه ان هم عاملين زي البلدي. يعني انا ممكن اسيبهم كده شويه بس يشمسوا. وطب الارضيه ما شاء الله نضيفه وفيها الفحم وفيها النشاره وفيها الجير المطفي وكل حاجه. تمام، يعني الحقيقه اللهم لك الحمد. توالي طيورك وتعمليه تلاقيه بجد. فالمهم خلينا في موضوعنا. دي بتنشط الدورة الدموية كويس جدا جدا جدا. لو الفراخ عندك كسل لا سواء فراخ او بطة او وز او حمام يا جماعة. لان انا بتسأل دي الفراخ البيضة بس او الساسو بس؟ لا، للطيور عامة. اي وصفة انا بنزلها بفضل الله الا اذا اقول فقط للفراخ البيضة او فقط للساسو او ايا كان. تمام، بالعكس ده اللي ينفع للفراخ البيضاء ينفع للبلدي. تمام، لكن في حاجات للبلدي ما تنفعش للفراخ البيضاء عشان عارفين ان هي حساسه. فالمهم دي هتمسكها تطحني كويس جدا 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 وهتيجي مزوداها على الميه على معده فاضيه. هتمسك المعده تنضفها جدا وتجليها وتنقيها. لو هم عندهم خمول هيقوموا كده يتنشطوا ويعملوا لان هي اصلا زيها زي الزنجبيل بتجري الدم في العروق. يعني ما بتخليش فيه كسل لو فيه والعياذ بالله لان دي ضد الجلطات. دي ضد الجلطات. لو في الزريقه لو تحس ان في
فرخ كده لحمه ازرق يعني متكتم، كانك ممكن تكون انت ماسكاه غلط او حاجه، بس هو فيه ساعات بيبقى فرخ كده تكتلات، عنده تكتلات دمويه. لا بيه بسم الله ما شاء الله، الحبايه دي بتعالجه كويس جدا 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 لابعد مدى. بتعمل كل حاجه، بتعمل انسيابيه في الدم كويس جدا بسم الله ما شاء الله، بتنقي المعده وبتنقي الدم، وبتعمل مفعول سحر ومفعول جبار. وهي ما بتكملش يعني بنص جنيه ولا حاجه الشريط كله. اي نعم هو بقى غالي بس، وكان مشحوط في الصيدليات شويه، بس رجع تاني بقى زي الفل. نزوده بقى على الميه ونبدا ونقول بسم الله. بسم الله. نقلب ونحط. زي ما انتم شايفين انا حطيت لهم ماشي، زودت عليه ميه وحطيته كده ودوبته. اللي باقي منهم بيشرب، ودول اهم. طبعا هطلعهم وكل حاجه، وانا حاطه لهم الاكل بتاعهم عادي، العليقه بتاعتهم مفيش مشاكل. هم 2 بس، وال8 التانيين نزلوا تحت. يعني ما شاء الله ما شاء الله. بصوا تفاصة تفاصة، سايبين حاجتهم فوق ونازلين عند الامهات تحت. ينفع كده؟ بس الريفو ممتاز ممتاز ممتاز، انصحكم بيه. اللمبه مش اول ما تقومي تيجي طفيها، لا لازم تستني شويه عبال ما ياخدوا جو المكان والشمس. ولسه الشمس ما يعني بصوا اهو، لسه الشمس ما بدأتش تطلع جامد، فلسه لما تطلع وتدفي كده المكان. او انا شايله اللمبه، سواء اللمبه دي بتاعتهم او اللمبه بتاعت الفراخ البيضاء، انا عليتها لان كده كده الفراخ البيضاء ما شاء الله كبيره ودافيانه تمام. وكل ما في الموضوع ان احنا بنتعامل صح، مش عشان ما تعملهمش صدمه. هم بيشربوا، انا هطلعهم بقى وخلاص كده. الريفو ثم الريفو ثم الريفو. انا بحبكم جدا في الله، استنوا ان شاء الله فيديوهات جديده وجميله زيكم. ما تنسوش اللايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس واشتراك في القناه، والسلام عليكم.